مرحبا أعزائي المشاهدين، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ إن شاء الله الكل بخير وسلام. اليوم وصفتنا هي دجاج تندوري مشوي. تابعوني بعد الفاصل التفاصيل والمقادير، ولا تنسونا باللايك والشير والسبسكرايب، وإذا كنتم أول مرة تزورون قناتي أتمنى تشتركون بالقناة، تفعلون الجرس على الكل على مود يوصلكم كل جديد. قطعنا الدجاج، طلعنا الجلد من عنده بهذا الشكل، قطعناه شرحناه شرايح بهذا الشكل. وصلت الشريحة للسكينة للعظم على مود تدخل البهارات بهذا الشكل. والبهارات مالتنا هي عندنا هنا كاري، عندنا ثوم، عندنا كزبرة، وعندنا زنجبيل، فلفل أحمر، وعندنا هنا بهارات تندوري. تقريبا كل وحدة ملعقة ونص من الطعام. راح نخلطهم هاي الوجبة الأولى بيهم، ونلوخها الدجاجة بيها وننقعها، نبقيها تقريبا نص ساعة بالثلاجة. وهاي راح نبلش طبعا ملح أيضا نخليلها، ونحاول ندعك الدجاج بالبهارات والزنجبيل والثوم بهذا الشكل. نتركها تقريبا نص ساعة. نحاول كلها نعطيها دعكة، نخلي لها شوية ليمون أو خل، طبعا ملح أيضا نسينا نخليه، هسه راح نخليها ملح. على مود تنطينا طعم ونكهة التندوري بهذا الشكل. نرشها بالملح، ونتركها تتبل تاخذ طعم البهار والملح الثلاجة في البراد. هسه التتبيلة مالتنا الثانية هي تقريبا نفس المواد. عندنا التندوري، بهارات تندوري ملعقة طعام، ملعقة ونص طعام، فلفل أحمر وبابريكا، عندنا فلفل أسود، وعندنا ثوم باودر، وعندنا زنجبيل مهروس، ثوم مهروس وكاري. وراح نخلي لهم ملعقات بهارات جرام مسلة وياهم. وعندنا لبن الرايب، هذا يعطينا طراوة باللحوم. أي نوع لحم تريدون تسووا له تخميرة بهذا الشكل، حطوا له تقريبا كوب من اللبن، ونخلي زيت تقريبا ملعقتين طعام، زيت عادي، ونخليه معجون من طماطم، ربة بندورة ملعقتين طعام، ونخلي كم قطرة من هذا ملون الطعام أحمر، وحسب الرغبة إذا تحبوا أحمر مثل الهندي. نخلي ملعقة طعام صويا صوص. هاي المكونات الثانية طبعا نخلي ملعقة ونص ملعقتين ملح حسب الرغبة.
هسه نخلي تقريبا 3 ملاعق طعام من الليمون، عصير الليمون، ملعقتين إلى 3. وهاي بهارات جرام مسلة. هاي المواد والبهارات اللي نحتاجها للتتبيلة الثانية. نخلطهم المواد جيدا بهذا الشكل. وإذا نحتاج بعد زيت وليمون نخلي سوائل، يعني نقدر نخلي أيضا سوائل. نخلطهم جيدا ونتبل الدجاج بهاي المواد. بعد مرور نص ساعة تقريبا راح نحط التتبيلة الثانية مالتنا بهذا الشكل، بحيث تاخذ الدجاجة من التتبيلة. هاي طبعا حسب المقادير، حسب انتو شلون تحبوها. اذا تحبوها بعد اكثر حارة تقدرون تخلون بابريكا مدخنة حارة، اكو تكون كمان انواع من الفلفل الحاد والشطة. بهذا الشكل تبلوها، حاولوا تبلوها بحيث تدخل داخل الشقوق، تنطينا نكهة طيبة. ونتركها تقريبا 2 إلى 3 ساعات بهاي التتبيلة. اللي ما يحبها حارة يقلل البهارات. ندخلها كلها داير مداير الدجاج بهذا الشكل. وهسه صارت جاهزة، راح نخليها ترتاح. هسه بعد مرور 3 ساعات تقريبا راح نبلش نشوي الدجاج بالتندوري، وصارت جاهزة، أخذت التخميرة والطعام. حضرنا هنا، راح نشيل البلاستيك ونحاول نخليهم على الجريل ونشويهم. ريحة كلش طيبة. هسه راح ننزل الدجاج، نخليه على الشواية. هسه راح نقلب الجهة الثانية. ما نريدها تحمر من مكان المكان الثاني بعدها، نقدر نقطع. بعد يراد لهم شوية لاخ. هذا طبقنا صار جاهز، تندوري على الشوي. أكلة طيبة هندية، وصحتين وعافية.
مرحبا أعزائي المشاهدين، وهذا طبقنا لهذا اليوم صار جاهز، تندوري مشوي، صحتين وعافية. وإذا عجبكم الفيديو لا تنسونا باللايك والشير والسبسكرايب، وشكرا على المشاهدة، وإن شاء الله نشوفكم بفيديو قادم ووصفة جديدة. تحياتي مطبخ الشيف إدمون.